لو جبنا كيس بلاستيك وورقة ورميناهم بالشكل ده مش هيحصل حاجة. اما لو جبنا نفس كيس البلاستيك والورقة وخليناهم فوق نار بالشكل ده فهنلاحظ انهم بيتصاعدوا للاعلى. يا ترى ازاي ده حصل، وازاي اللي حصل ده كان هو الفكرة اللي اتبنى عليها اساس صناعة المنطاد، وازاي المنطاد بيشتغل، وايه هي فكرة عمله، وايه هي انواعه، ومين هو مخترعه، وايه هي استخداماته. كله ده هنعرفه في فيديو النهاردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم. مخترع المنطاد هما الاخوان جوزيف ومايكل مونغولفير. وجات فكرة اختراع المنطاد لجوزيف لما شاهد بعض الملابس منشورة فوق نار، والملابس لاحظ ان تكون فيها جيوب مليئة بالهواء الساخن، والجيوب كانت بتتصاعد لأعلى. فبعديها وبناء على اللي شافه بدأ يعمل تجاربه، فبنى صندوق من خشب رقيق جدا، والصندوق غطاه من أعلى ومن جوانب الصندوق بقماش يسمى التفتة. وبعد كده أشعل نار تحت الصندوق. فهنا لاحظ شيء غريب جدا، وهو ان الصندوق ارتفع لغاية ما وصل لسقف الغرفة. واستمرت التجارب لغاية ما عمل بالون ليه قفص معلق فيه من الأسفل، والقفص ده فيه موقد فحم بيسخن الهواء. والمنطاد ده اللي عمله طار لمدة 10 دقايق، ومن ساعتها فضلت تتطور المناطيد لغاية ما وصلت لشكلها الحالي. ايه هي فكرة عمل المنطاد؟ المنطاد في طيرانه بيعتمد على مبدأ بسيط، والمبدأ ده هو ان الغازات اللي كثافتها منخفضة بترتفع لأعلى، وده لأنها أخف من الغازات اللي كثافتها مرتفعة. ولما بيتسخن الهواء جوه غلاف المنطاد بيتمدد وبتتباعد جزيئاته، فبيقل عدد الجزيئات اللي في نفس الحجم وبتنخفض كثافته، فبالتالي بيرتفع المنطاد لأعلى. وعشان نفهم الكلام ده هنفترض مثلا ان في مساحتين من الهواء، مساحة من الهواء البارد ومساحة من الهواء فوق نار. فالهواء اللي موجود فوق النار هيتسخن، فبالتالي هتتباعد جزيئاته، يعني هيكون في جزيئات اقل، فبالتالي هتنخفض كثافته فيرتفع لأعلى. وده بيفسر ليه حجم غلاف المنطاد كبير جدا، وده طبعا عشان يحوي جواه كمية كبيرة جدا من الهواء الساخن عشان تولد قوة رفع كبيرة تقدر ان هي ترفع المنطاد. نيجي لمكونات المنطاد. اولا الغلاف، والغلاف ده عبارة عن بالون بيحوي جواه الهواء الساخن، والغلاف كيس مصنوع من النايلون المتين وخفيف الوزن. والغلاف فيه فتحتين، فتحة من الاعلى وفتحة من الاسفل. الفتحة اللي من الاعلى دي هي المسؤولة عن هبوط المنطاد، لانها بتكون مغلقة وبتتفتح عند هبوط المنطاد. والفتحة الثانية بتبقى فوق الموقد مباشرة، والفتحة دي مدعمة بحلقة مصنوعة من مواد ضد النيران، وده طبعا عشان ما تحترقش او تدوب. تاني مكون هو الموقد، بيكون موجود تحت الغلاف، هو المسؤول عن تحريك المنطاد. والموقد ده بيكون متصل باسطوانات من الغاز، وده عشان يقدر ان هو ينتج نيران. تالت مكون هو السلة، والسلة دي هو المكان المخصص لحمل الركاب واسطوانات الغاز. والسلة بتكون مصممة بطريقة بحيث ان هي تتحمل الصدمات، وده لانها ممكن تهبط بسرعة من ارتفاعات عالية. تعالوا نعرف المنطاد بيشتغل ازاي في الاول قبل ما بيطير. المنطاد بيشتغل في البداية عن طريق انهم بيملوا غلاف المنطاد في البداية بالهواء البارد، وده بيكون باستخدام مراوح، وبعد كده بيشغلوا الموقد عشان يسخن الهواء، وده بيولد قوة رفع بترفع المنطاد لأعلى، وبعد كده بيزود النيران فبتزيد درجة حرارة الهواء المحبوس داخل غلاف المنطاد، فبيبدأ المنطاد يرتفع لأعلى. وكل ما يزود النيران بيزيد الارتفاع، ولما بيهبط بيقلل النيران فبيبدأ يقل الارتفاع تدريجيا. ده بالنسبة لأنواع المناطيد اللي ما فيهاش فتحة من الأعلى. أما المناطيد اللي بيبقى فيها فتحة من الأعلى لما بيهبط بيفتح الفتحة اللي موجودة من الأعلى، فبيبدأ الهواء الساخن يطلع منها، فبيبدأ المنطاد يهبط تدريجيا. كده عرفنا ازاي المنطاد بيقلع وبيهبط. طيب عاوزين نعرف ازاي المنطاد بيقدر يتحرك في الاتجاهات المختلفة وهو موجود في الهواء. وطبعا المنطاد ما ينفعش يتوجه زي العربيات او الطيارات، لان المنطاد بيتوجه حسب اتجاه الرياح، وده لان اتجاه الرياح بيختلف باختلاف الارتفاع، وبكده بيقدر الطيار ان هو يرفع ويخفض المنطاد عشان يمشي مع الرياح في الاتجاه الأفقي اللي هو عاوز يمشي فيه. وعشان نفهم ازاي بيتحرك المنطاد في الاتجاه الأفقي، فلنفترض مثلا ان في منطاد عاوزين نحركه في اتجاه الشرق، فهنطلع او نهبط بالمنطاد للارتفاع اللي فيه بتتحرك الرياح في اتجاه الشرق، وبكده هيمشي المنطاد مع اتجاه الرياح. ولو عاوزين المنطاد
يمشي في الاتجاه المعاكس مثلا، فهنصعد أو نهبط بالمنطاد للارتفاع اللي بتتحرك فيه الرياح في الاتجاه المعاكس. نبدأ نتعرف على أنواع المناطيد. ومن أنواع المناطيد المنطاد الصلب والمنطاد النصف صلب والمنطاد المربوط. استخدامات المنطاد: زمان كان بيستخدم المنطاد في نقل الركاب لغاية ما حصلت حادثة هيدنبورغ سنة 1937، والحادثة اللي حصل فيها إن المنطاد اتحطم، وده بسبب اشتعال غاز الهيدروجين. والحادثة دي وضعت النهاية لاستخدام المنطاد في نقل الركاب. ومن استخدامات المنطاد في الوقت الحالي في مجالات الرياضة والعلوم والأرصاد الجوية والدعاية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. سلام.